لا، هي داكشي غزال الصراحه، ما لقيتش شي بلاصة اخرى احسن منهم صراحه. يعني كان داكشي كلشي مزيان، ركبت بخير وعلى خير. السلام عليكم. انا شفت l'annonce ديال تشامبرلاند عندهم على des housses، شفتهم وجيت لل showroom عندهم. الصراحة عجبني هذا الموديل عندهم، شفتوه هو اللي ركبت في la voiture ديالي. كان التعامل مزيان بالنسبة حتى للناس ديال ال service ديالهم هنايا. يعني كان داكشي كلشي مزيان، ركبت بخير وعلى خير، ونتمنى كاع الناس كاع يجيو لهذا المحل ان شاء الله ويشوفوا هذا ال produit ديالهم، غيعجبهم بزاف. كيف جا؟ ايه، لا جا تبارك الله غزال داكشي، الله يعطيكم الصحه، وداكشي زوين تبارك الله. شي زوين عجبك؟ تبارك الله كلشي مزيان. جبت سيدي حتى cage volant. cage volant تا هو، يعني كيما خرجت الطوموبيل جيت لعندهم درت هاد les accessoires. لا، هي داكشي غزال صراحه، ما لقيتش شي بلاصة اخرى احسن منهم صراحه. مشيت l'autre بلايص ولكن ما لقيتش احسن منهم.